تحياتي، نتمنى ان كلشي يكون بخير وعلى خير، واخا الاوضاع راه ماشي بخير وعلى خير. اليوم جينا ندويو على دوك الدراري اللي مشاو يدوزو الباك، اللي غادي نسميوهم حنا الشباب ومستقبل ديال البلاد. الا قلنا مستقبل ديال البلاد يعني غادي نقولوا اطباء، محاميين، قضاة، يعني شاب فاعل داخل المجتمع. وتخيل معايا انت ولا انت اللي كتشوفي في هذا الفيديو، imaginez معايا هاد الشباب من هنا واحد 10 سنين ولا 12 عام كيفاش باش غادي يعاونوا كيفاش غتكون البلاد، كيفاش غادي تكون البلاد ملي كتلقى واحد غادي يدوز الباك جملة مفيدة ما عندوش، والمعيار من السمطه لتحت الاساسيد، وما واخا هو في التلفازه ما عندوش غرض. وتا دوك الناس اللي دايرين مع داك ال interview، الله يسمح لهم، كيقول لك الصحافه. اش من الصحافة واش من عذاب؟ كتشوهوا بالبلاد، كتشوهوا ب 40 مليون نسمه. راه حشومه، راه عيب والله. وغادي نخصو موضوع وحلقه فيها 4 ولا 5 دقائق خاصة بهذا الشيء، راه حيت هذا الشيء راه ما تيبشرش.